السلام عليكم خوتي مورانيا، كلشي بخير. اليوم واحد النكيته عاوتاني فعلى تركه. قال لك اسيدي واحد السيدة تتفيق في راجلها، تقول لي نوض الزغبينه وتنوض. قال لها مالكي؟ قالت لي راه الشفار. قال لها نعسي راه تيبان لي. قالت لي والله الا هي راه الشفار. هو يوقف عليهم، هز واحد مولاتي جنويه وقال لها شوف راه اللي تحرك نطير ليه الراس ما يغوت حد. هو يقول لها شنو سميتك انت؟ قالت لي انا سميتي حليمة. قال لها انت راه ما غنقيسكش، انا عندي الوالدة سميتها حليمة، حالف اللي سميتها حليمة ما نوصل ليها. قال لي وانت شنو سميتك؟ قال لي انا سميتي عبد القادر، ولكن في الحومه خويتي عيطوا ليا حليمة. الله ينور عاوتاني هادي. الله يعاودها بامونيا. زيد زيد لعندك زيد. قال لك اسيدي هذوك الدراري اللي تيجيبو تيبيعو دوك المساحيق النظافة، دق على واحد الدار، خرجت عنده المراة، قال لها شوف لالا انا عندي هذا المسحوق هذا راه تيحيد جميع الطبايع والريحات. قالت لي ما يمكنش. قال لها جيبي نجربو. جابت ليه واحد السروال، رقدو واحد 5 دقائق حكو. قال لها انت الطبايع مشاو الريحة، زيدي الا عندك شي حاجة اكثر من هذه جيبيها. جابت ليه واحد التريكو مقلق، نفس القضية، شموه. قال لها انت الريحة هاك الطبيع مشى، زيدي شنو عندك؟ هي تدخل هي تجيب ليه الملابس الداخلية ديالها. ايوا السيد غير شد هذاك الشيخ، شاف هذاك المسحوق، رقدو حكو هزو شمو، لقى الريحة باقا هي هي. خصنا نعاودو هادشي، خصنا نعاودو هادي عاوتاني خطيرة، ما قدا والو. الله يعطيك الصحة. وطبيعة الحال الخوت راه سالت جوج نكيتات، نتمنى انها تكون عجباتكم. ايوا لا عجباتكم ما تنساوش خوكم منير في الاشتراك في القناة وديروا لي ال like، وراه فابور كي تنقول لكم ديما تبارطاجيو هاد النكيتات باش يوصلوا لواحد العدد كبير، وشي تعاليق يكونوا طبيعة الحال تعاليق زينة. الله يحفظكم ليا، ونعاودو نتشوفوا ان شاء الله. راه باقي الجديد، قلت لكم راه انا وياكم ان شاء الله تتقولوا بركة مني.